جنوب صامتا أرى إليهم يبتعدون بخطوة واحدة يجتازون السياج. المدى المزنر بسامق النخل سرعان ما يبتلع أطيافهم. نقطة صغيرة متلاشية يصبح الواحد منهم في خاتمة الأفق. كنت أود لو أني أعلق بمصير الواحد منهم كالخنجر العالق بحزامه. كنت أود لو أصبح فاصلة أو همزة في سفر مصائرهم المكتملة. ببنادقهم المفضضة الأعقاب يبتعدون صائد البط والخنزير البري، حيثما غامر باجتياز غابات القصب المتناهية. أتلقف كلامهم الموجز وأملأ فراغاته بكلام مني. وحده الطالع السيء ولا ريب شاء أن أنشأ في المدينة بعيدا عن الريف، حيث يمد أهلي في الأرض الراسخة جذورهم الصلبة، وحيث يقيم أبناء عمومتنا مضائفهم المتعامدة والأنهار. الظهائر هناك في ارتفاعها تعيدك إلى زمن أصلي تسمع طنينه المرنة يصاعد من طيات السكون. وفي الليل عندما لا يتعالى صخب أعراس لا يندر أن تسمع غناء منفردا لجار متوحد يزجيه في اتجاهك كأنه اصطفاك شاهدا أوحد على أجانه. حشرات الريف أعرف أزيزها في سائر تنويعاته. غابات النخل بعوالمها المكتظة أعرف ما يدور فيها من ولادات. وطيور الريف أميزها بعضا عن بعض من نبرة الشدو لا غير. باكرا تعلمت أن أغافل الخنازير البرية، فهي لا ترى من طرف العين. الموتى الصغار بجثثهم الطافية على المياه، أنا يتيمهم كلهم. اللقاح أعرف طعمه الغريب، ومن الورد أعرف هذه اللذاعة التي تتسبب لك بدوار عذب. السبخ أعرف، والأرض تزرع عاما من اثنين. كمثل برتقالة في جوف الماء يرقد في أعماق الريف. بدونه أتقدم في العالم محروما من جانب من الكيان، الجانب الأجمل ولا ريب.